ونقعد مرتاحين. تسلا موديل اس في مصر، والعربيه ماشيه لوحدها في مصر. عربيه ما بتخونكش ابدا. انت اصلا موصل هنا تحت البيت فيش. بصوا بقى بتجري ازاي. هوبا. العربيات الكهرباء، تعرفوا ايه عن العربيات الكهرباء في مصر؟ العربيات الكهرباء في مصر من الحاجات اللي موجوده بقالها فتره طويله، وناس كتيره جدا بتستخدمها، وناس كتيره جدا يوميا في شوارع مصر ماشيه بعربيات كهرباء، وانت ممكن ما تكونش واخد بالك. خلينا نشوف ونجرب تسلا موديل اس في مصر. يلا بينا. حاتم واحد من كتير في مصر بيحبوا العربيات الكهرباء، وخدنا جولة في عربية التسلا. اعملها ستاندر لو عايز. طيب معاك بقالها قد ايه؟ العربيه دلوقتي بقالها سنه و3 شهور. سنة و3 شهور. عمرو من الناس اللي بتقول عندها عربيات كهرباء هنا في مصر، وعربيته هي شيفروليه سبارك، حاجة كده يعني ايه، انا اول مرة اشوفها، يعني مش منتشرة كتير، ولو شفتها في الشارع مش هتتخيل ان العربية دي كهرباء. هي عربية شيفروليه سبارك موديل 2015. امتلكتها بقالي اولموست دلوقتي 3 سنين او 4 سنين. خليني اقول لكم ان اول انطباع انت بتحس بيه في العربية هو الانطباع اللي بتحس بالتسلا في اي مكان، هو حتة ان العربية هادية، مفيش صوت، العزل بتاع الشباك عازلك عن العالم تماما، فانت عايش جوه العربيه مش سامع اي حاجه بره اصلا. صوت عربيات اكيد مش الكتريك قبل كده. طبعا من زمان لغايه دلوقتي. لما فكرت ان انت بقى تسويتش حسيت باختلاف؟ طبعا. اول حاجه السيفتي اللي في موجود، زائد العزل اللي انت شايفه، متعه القياده ذات نفسها مرنه معاك، غير البنزين ما فيهاش مشاكل. بتصرف عليها كام سنويا مثلا صيانة وكده؟ يعني انا في خلال فترة اقتنائي ليها في خلال ال4 سنين دي اعتقد كل اللي احتاج اغيره الكاوتش في الوقت الحالي. كوتش فقط لا غير. بقول لك في ناس ماشيه 100,000 كيلو النهارده في مصر بعربيات كهرباء ما صرفوش صيانه مره واحده. ولا مره ولا اي حاجه. عربيه ما بتخونكش ابدا. يا دوبك انت بتزود الهواء بتاعها، شويه العجل، الحاجات اللي هي الخفيفه خالص بتاعت اي عربيه. ايوه. غير كده مفيش. بتربط بالبلدي كده، بتربط عفشه. ايوه. فاهم انت الحاجات اللي هي العاديه يعني. انت كشخص صاحب دلوقتي عندك عربيه الكتريك في مصر، هل الموضوع مريحك ولا بتعاني؟ الاول كنا بنعاني. تمام. حاليا لا. اول حاجه انت كنتش عارف يعني ايه عربيه كهرباء، يعني ايه تشحن، يعني ايه الدايره الكهربائيه بتاعتها. كان في شويه مشاكل في الاول، عدم خبره. بعد كده لا خلاص. زائد ما كانش في محطات شحن الاول كتير، دلوقتي لا بقت في كل حته. فممكن نقول يعني طول ما انت في القاهره انت تمام. مبسوط. دايما مبسوط. الشارع ده على فكره احنا ممكن نفعل فيه الاوتو بايلوت، لان هو كله خطوط كويسه. بتفعل بقى الاوتو بايلوت ازاي؟ دبل كليك كده على الدراع ناحيتك. تمام كده. احنا اهو اوتو بايلوت، العربيه برضه لوحدها، وهنعمل نفس اللي عملناه في انجلترا، نرجع الكرسي ورا ونقعد مرتاحين، والعربيه ماشيه لوحدها في مصر اهو مع نفسك انت بقى، انت عارفه الطريق ها. بس ممكن بقى نقعد نتكلم مع بعض، نشوف مثلا ايه المشاريع اللي جايه. بس هنا لازم تهزلها، لازم هي بتقول لك كل شويه ايه، حط ايدك كده ايه، انت صاحي ولا لا. بالظبط. ما تنامش. بالظبط. ولكن العربيه اهي سايقه لوحدها في شوارع القاهره. سلام عليك يا تسلا. فانت هنا القياده الذاتيه شغاله طول ما انت الطريق في خطوط وتمام. الحتت بقى اللي ما فيهاش خطوط هيبقى مش هيشتغل، مش هيقبل اصلا. اوكي. هقول لك مفيش لاين موجود عشان يقدر يمشي عليه. اسمع ان هي كمان ما عليهاش جمارك في مصر لحد الان، ما عليهاش اي جمرك ولا اي ضريبه عليها، بس القيمه المضافه فقط لا غير، اللي هي على اي سلعه. بص خدت بالها ان في واحد هيخش عليك سيكا. ايوه بتقف تعمل بريك اسيست. سلام عليك. سلام. وهي لو حد خلي بالك برضه، وهي قايسه السرعه، يعني احنا دلوقتي العربيه مبطئه عشان اللي قدامنا مبطئ. فهي بتقلل سرعتها. وخلي بالك برضه لو حد طلع على الطريق بني ادم، بص خلي بالك. فيا جدعان معلش نسوق شويه بنظام، عشان العربيات دي اللي هتمشي لوحدها في الشارع محتاجه تبقى مستوعبه ان كل واحد ليه حاره. بس هي ثقافات يا استاذ كريم. طبعا هي ثقافات. بس على الطريق السريع بقى الاوتو بايلوت ده انت زي الفل، بيريحك. مسافر بقى اسكندريه، مسافر. لا مفيش. انت بتاخد اللاين بتاعك من هنا لغايه ما توصل من بوابه لبوابه، انت ما بتمسكش دواب،
بتحرك الدركسيون شويه، بتعرفها ان انا مش نايم وبس. بس آه. لكن انت قاعد بقى تمام جدا. تسافر جوه مصر ومش محتاج حاجه. بص مفيش تعب السواقه. اول ما جبتها كانت ساعتها كان الدولار كان عالي جدا، دي جايه من امريكا، كانت عامله تقريبا 320,000. 320,000. دلوقتي طبعا في حاليا بتلعب في رينج 220 230 جيف اور تيك يعني. بصوا هي من جوه عربيه عاديه جدا، مش شبه مثلا التسلا فيها تك غريبه وكده، تحسها برضو قريبه من العربيات العاديه جدا صح؟ بالظبط. هي حلاوتها يعني حلاوتها ان هي سيمبل. اللي بيميز العربيه دي بحكم ان هي سباكس جايه من بره، فبالتالي بتلاقي فيها كم اير باجز رهيب. تمام. فيها اير باجز كتير. يعني عندنا اير باج واحد 2 في الستيرنج، تمام. 3 في الداشبورد هنا، تمام. 4 عندنا 5، تمام. 6 ورا في القايم الخلفي خالص 7 و8، وفي الكراسي الكرسي اللي يجي 9 اير باج يعني في عربيه صغننه قد كده. بالظبط كده. فالسبيسيفيكيشنز عاليه جدا، فيها تسخين كراسي كمان، تسخين كان الهيتد سيتس دي بقى يعني اوبشن. في انجلترا مثلا الناس بتروح تشتري عربيه بالاوبشن ده، انا لازم عربيه فيها هيتد سيتس، الكراسي بتاعتها بتسخن وبتبقى تدفيك كده في البرد، ده اوبشن اساسي. الناس كتير هنا في مصر عادي الحوار بالنسبه لك مش فارق، انت الجو حر اصلا فمش فارق معاك. مساحتها لطيفه يعني، انا حاسس ان يعني لا قاعد مبسوط. بتاخد منك مثلا كهرباء قد ايه بقى؟ يعني هي العربيه دي بتيجي 23 كيلو وات اور باتري. تمام. طبعا البطاريه بتاعتها الرينج بتاعها مش كبير قوي. هي مصنفه اوربن ان سيتي كار، يعني هي تعتبر عربيه تستخدم داخل جوه المدن، المدينه. مش بتاعه سفر. يعني مش بتاعت سفر، اللي هو حاجه بقى رايح اجيب مشاوير، رايح ميتينجز، رايح مش عارف ايه. بالظبط كده. عمرو بقى يورينا ازاي هو بيشحن العربيه بتاعته تحت البيت. بكل بساطه هي فيشه عاديه جدا، هنحطها في الفيشه دي، انا عامل لها اكستنشن كده تحت البيت. انت اصلا موصل هنا تحت البيت فيشه؟ انا عامل لها فيشه كده عاديه جدا 6 مللي طبعا، عشان هي بيبقى فيها احمال عاليه جدا. حلو جدا. لكن هي ساكت عادي، بنحط الفيشه كده تمام بكل بساطه. يعني عمرو هنا في المدخل بتاع العماره بتاعه عادي واخد فيشه تحت وموصل بيها السلك ده، والسلك ده بقى بيطلع منه اكستنشن يشحن منه العربيه على طول. كنت بعاني كتير جدا في الاول ما جبتها، لانه ما كانش حتى في تعريفه للترخيص العربيات دي في المرور. فكان كنت حتى باخد كومنتس كتيره في المرور اللي هو ايه ده وهتمشيها بريموت بقى وضحك والكلام ده. والموضوع كان غريب على ناس كتيره جدا في الاول، لغايه ما الموضوع بدا ياخد اجراء قانوني اكتر. تمام. وبدا يدعموا الفكره، والدوله حتى في الوقت الحالي يعني انا بنتكلم ان مرخص العربيه دي 3 سنين دلوقتي اولموست ب 467 جنيه. مرخص العربيه 3 سنين 467 جنيه 467 جنيه معفيه من كل الضرايب، تاكس فري. يا بلاش. انتوا بقى كملاك عارفين اماكن المحطات دي فين؟ لان في ابلكيشن بيقول لك اقرب محطه ليك ايه وعلى طريقك. بص التعامل بالعربيه الكهرباء هو جي بي اس. تمام. انت رايح فين بالظبط، تفتح الجي بي اس وتعرف اول محطه ليك فين، وهل انت هتحتاج شحن ولا لا. دي بقى محطه بنزين، زائد ان هم عاملين باركن للشواحن. دي اكبر محطه على مستوى الشرق الاوسط. دي المحطه دي على مستوى الشرق الاوسط وافريقيا. احنا كده وصلنا دلوقتي المحطه اللي احنا هنشحن منها دي، المفروض ان هي واحده من اكبر المحطات هنا في مصر. ده الدي سي السريع. تمام. وده الاي سي البطيء. ده ليه اماكن وده ليه اماكن. ده ليه اماكن البورت بتاعه. اوكي. بتركب بتاع المحطه عادي كده، والتاني في العربيه. لا ايه باور عادي اهو. العربيه كده شغاله. اولا انت ولا حاسس برجه ولا حاسس باي صوت ولا اي حاجه. طب نقفل الازاز بس، نقفل الازاز ثانيه، اقفل الازاز. صمت، دقيقه من الصمت. نرجع كده. في الصوت ثانيه كده. جرايه، بصوا الجري، الله، اخر انبساط. انا مش حاسس ان انا سايق اصلا يعني، فاهم يعني. السواقه فيها اختلاف. بصوا بقى بتجري ازاي، هوبا. دي بقى الفكره في الكهرباء، عربيات بتجري ليه بقى؟ العزم المفاجئ، لان هو مفيش عمليه احتراق بتحصل. تمام. فهو بالتالي هي كهرباء انت بتديها يا اون يا اوف. تمام. فلما بتدوس الدواسه جامد انت بتديها الاوردر ان هي على طول تدخل الفول باور بتاعها.
فما بيحصلش عمليه احتراق وكده، فبالتالي العربيه بتلاقي الاكسلريشن بتاعها مفاجئ. العربيات الالكتريك حاليا بقت منتشره بطريقه كبيره جدا، حتى يعني اغلبيه البراندز بقت بتعمل عربيات الكتريك، سواء بقى باسعار عاليه او باسعار يعني قليله الى حد ما. فدي عربيه ايلا فيدا من شركه فولكس فاجن طبعا المعروفه، ولكن عملوا عربيه الكتريك متقفله في الصين وبسعر معقول مقارنه بالعربيات الالكتريك. فدي سعرها حاليا كام بقى؟ 480,000. طبعا انا متاكد زيها زي العربيات الالكتريك كلها. شغلنا العربيه اشتغلت اهي، مفيش اي صوت، مفيش صوت خالص، انا مش سامع. لا يعني حوار ان انت العربيات دي صامته قامته، حوار لطيف. دي عربيه من فولكس فاجن كهرباء متاحه في السوق المصري ومحدش عارف عنها حاجه. نحط بقى الاختراع الجميل ده كده، تروح بقى درايف ثرو تقول لهم عايز اكل، نقفل الباب. الاكل جوه عربيه تسلا مختلف برضه، ليه طعم تاني. العربيات الكهرباء في مصر متاحه وبشده وموجوده، والحياه في مصر مؤهله ان انت يبقى عندك عربيه كهرباء. يعني بنزينات كتيره قوي عندها شحن كهرباء، فمش هتغلب في الحته دي. العربيه نفسها شغاله هنا تمام زي الفل. في بعض الاوبشنز مش شغاله، اللي تخليني اقل اجيبها دلوقتي ان انا واحد مثلا بحب اسافر جوه مصر كتير، عايز اروح شرم الشيخ، مرسى علم، عايز اروح مسافات بعيده ما فيهاش اماكن شحن. ساعتها بس الموضوع الكهرباء ده هيضايقني. لكن انا متخيل يعني مستقبلا هيبقى في محطات شحن اكتر، هتبقى متاحه في كل حته، فدي لا، وهيوفر عليا فلوس بنزين ويوفر عليا بقى حاجات كتير، صيانه والدنيا دي كلها. فانا متاكد ان المستقبل هو في الكهرباء. اكتبوا لي رايكم في الكومنتس، هل تشتري عربيه كهرباء ولا لا؟ ايه رايكم في مستقبل عربيات الكهرباء دلوقتي؟ زي ما احنا شايفين في دول كتير عربيه متاحه، في مصر متاحه والدنيا شغاله تمام. بسيبكم انتوا بقى تعملوا لايك للفيديو وكملوا لنا اكل. اشوفكم ان شاء الله في الفيديو اللي جاي. سلام.